Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke bi esmaike ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Alim, Ya Halim, Ya Azim, Ya Hakim, Ya Kadim, Ya Mukim, Ya Kerim. Subhaneke ya la ilahe illa entel aman, el aman, khallisna minen nar. Ya seyyide s-sadat, ya mucibet da'vat, ya veliyyel hasenat, ya rafi'at derecat, ya azimel berekat, ya gafirel khati'at, ya dafi'el beliyyat, ya sami'el asvat, ya mu'tiyel mes'ulat, ya alimel sirri vel khafiyyat. Subhaneke la ilahe illa entel aman, el aman. خلصنا من النار يا خير الغافرين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الفاتحين يا خير الذاكرين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير الرازقين يا خير الفاصلين يا خير المحسنين Subhaneke la ilahe illa entel aman, el aman, khallisna minen nar. Ya men lehul izzu vel cemal, ya men lehul mulku vel celal, ya men lehul kudretu vel kemal, ya men huvel kebirul mutaal, ya men huve şedidul mihal, ya men huve şedidul ikab, ya men huve seri'ul hisab, ya men huve indehu husnul thawab, ya men huve indehu ummul kitab, ya men huve ينشئ السحاب الثقال. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان، الأمان، خلصنا من النار. وأسألك بأسمائك يا حنان يا منان يا ديان يا غفران يا برهان يا سلطان يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان يا ذا الأمان. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان، الأمان، خلصنا من النار. يا من تواضع كل شيء لعظمته، يا من استسلم كل شيء لقدرته، يا من ذل كل شيء لعزته، يا من خضع كل شيء لهيبته، يا من انقاد كل شيء لملكته، يا من دان كل شيء من مخافته، يا من انشقت الجبال من خشيته، يا من قامت السماوات بأمره، يا من استقرت الأرض بإذنه، يا من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان، الأمان، خلصنا من النار. يا غافر الخطايا، يا كاشف البلايا، يا منتهى الرجايا، يا مجزل العطايا، يا واسع الهدايا، يا رازق البرايا، يا قاضي المنايا، يا سامع الشكايا، يا باعث السرايا، يا مطلق الأسارى. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان، الأمان، خلصنا من النار. يا ذا الحمد والثناء، يا ذا المجد والسناء، يا ذا الفخر والبهاء، يا ذا العهد والوفاء، يا ذا العفو والرضا، يا ذا المن والعطاء، يا ذا الفصل والقضاء، يا ذا العزة والبقاء، يا ذا الجود والنعماء، يا ذا الفضل والآلاء. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان، الأمان، خلصنا من النار.
وأسألك بأسمائك يا مانع يا دافع يا نافع يا سامع يا رافع يا صانع يا شافع يا جامع يا واسع يا موسع. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل موموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل معيوب يا ملجأ كل مظلوم. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار يا عدتي عند شدتي يا رجائي عند مصيبتي يا مونسي عند وحشتي يا صاحبي عند غربتي يا وليي عند نعمتي يا كاشفي عند كربتي يا غياثي عند افتقاري يا ملجئي عند اضطراري يا معيني عند فزعي يا دليلي عند حيرتي. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار يا علام الغيوب يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا كشاف الكروب يا مقلب القلوب يا مزين القلوب يا منور القلوب يا طبيب القلوب يا حبيب القلوب يا أنيس القلوب. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار وأسألك بأسمائك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا مقيل يا خبير يا لطيف يا عزيز يا مليك. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا جار المستجيرين يا ملجأ العاصين يا غافر المذنبين يا أمان الخائفين يا راحم المساكين يا أنيس المستوحشين يا مجيب دعوة المضطرين. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار يا ذا الجود والإحسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا الأمن والأمان يا ذا القدس والسبحان يا ذا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والرضوان يا ذا الحجة والبرهان يا ذا العظمة والسلطان يا ذا العفو والغفران يا ذا الرأفة والمستعان. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار يا من هو رب كل شيء يا من هو إله كل شيء يا من هو خالق كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو قبل كل شيء يا من هو بعد كل شيء يا من هو عالم كل شيء يا من هو قادر كل شيء يا من هو صانع كل شيء يا من هو يبقى ويفنى كل شيء. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار وأسألك بأسمائك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقن يا مبين يا مهون يا مزين يا معظم يا معون يا ملون. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان
الأمان خلصنا من النار يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في جلاله عظيم يا من هو في سلطانه قديم يا من هو على عبده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو لمن جفاه حليم يا من هو لمن ترجاه كريم يا من هو في مقاديره حكيم يا من هو في حكمه لطيف يا من هو في لطفه قدير سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يخاف إلا عدله يا من لا ينتظر إلا بره يا من لا يسأل إلا عفوه يا من لا يدوم إلا ملكه يا من لا سلطان إلا سلطانه يا من لا برهان إلا برهانه يا من وسعت كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته على غضبه يا من أحاط بكل شيء علمه سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار يا فارج الهم يا كاشف الغم يا غافر الذنب يا قابل التوب يا خالق الخلق يا صادق الوعد يا رازق الطفل يا موفي العهد يا عالم السر يا فالق الحب سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار فأسألك بأسمائك يا علي يا وفي يا ولي يا غني يا ملي يا زكي يا رضي يا بدي يا خفي يا قوي سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار يا من أظهر الجميل يا من ستر على القبيح يا من لا يؤاخذ بالجريمة يا من لا يهتك الستر يا عظيم العفو يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار يا ذا النعمة السابغة يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا الحكمة البالغة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة القاطعة يا ذا الكرامة الظاهرة يا ذا الصفة العالية يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا المنة السابقة سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار يا أحكم الحاكمين يا أعدل العادلين يا أصدق الصادقين يا أظهر الظاهرين يا أطهر الطاهرين يا أحسن الخالقين يا أسرع الحاسبين يا أسمع السامعين يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا أشفع الشافعين سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار يا بديع السماوات يا جاعل الظلمات يا عالم الخفيات يا راحم العبرات يا ساتر العمرات يا كاشف البليات يا محيي الأموات يا ضاعف الحسنات يا منزل البركات يا شديد النقمات سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان
خلصنا من النار وأسألك بأسمائك يا مصور يا مقدر يا مطهر يا منور يا مقدم يا مؤخر يا ميسر يا منذر يا مبشر يا مدبر سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار يا رب البيت الحرام يا رب الشهر الحرام يا رب المسجد الحرام يا رب البلد الحرام يا رب الركن والمقام يا رب المشعر الحرام يا رب الحل والحرام يا رب النور والظلام يا رب التحية والسلام يا رب الجلال والإكرام سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار يا عماد من لا عماد له يا سند من لا سند له يا زخر من لا زخر له يا غياث من لا غياث له يا حرز من لا حرز له يا فخر من لا فخر له يا عز من لا عز له يا معين من لا معين له يا أنيس من لا أنيس له يا غنية من لا غنية له سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار وأسألك بأسمائك يا قائم يا دائم يا راحم يا حاكم يا عالم يا عاصم يا قاسم يا سالم يا قابض يا باسط سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار يا عاصم من استعصمه يا راحم من استرحمه يا ناصر من استنصره يا حافظ من استحفظه يا مكرم من استكرمه يا مرشد من استرشده يا معين من استعانه يا مغيث من استغاثه يا صريخ من استصرخه يا غافر من استغفره سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار يا كريم الصفح يا عظيم المن يا كثير الخير يا قديم الفضل يا لطيف الصنع يا دائم اللطف يا نافس الكرب يا كاشف الضر يا مالك الملك يا قاضيا بالحق سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا عزيزا لا يضام يا لطيفا لا يرام يا رقيبا لا ينام يا قائما لا يفوت يا حيا لا يموت يا ملكا لا يزول يا باقيا لا يفنى يا عالما لا يجهل يا صمدا لا يطعم يا قويا لا يضعف سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار وأسألك بأسمائك يا واحد يا واجد يا شاهد يا ماجد يا راشد يا باعث يا وارث يا ضار يا نافع يا هادي سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا أعظم من كل عظيم يا أكرم من كل كريم يا أرحم من كل رحيم يا أحكم من كل حكيم يا أعلم من كل عليم يا أقدم من كل قديم يا أكبر من كل كبير يا أجل من كل جليل يا أعز من كل عزيز يا ألطف من كل لطيف سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا من هو في عهده وفي يا من هو في وفائه قوي
يا من هو في قوته علي يا من هو في علوه قريب يا من هو في قربه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا من هو في شرفه عزيز يا من هو في عزته عظيم يا من هو في عظمته مجيد يا من هو في مجده حميد سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا من هو كل شيء خاضع له يا من هو كل شيء كائن له يا من هو كل شيء موجود له يا من هو كل شيء منيب له يا من هو كل شيء خائف منه يا من هو كل شيء مسبح له يا من هو كل شيء قائم به يا من هو كل شيء خاشع له يا من هو كل شيء صائر إليه يا من هو كل شيء هالك إلا وجهه سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار وأسألك بأسمائك يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا عالي يا داعي يا راضي يا قاضي يا باقي يا هادي سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا من لا مفر إلا إليه يا من لا مفزع إلا إليه يا من لا ملجأ إلا إليه يا من لا يتوكل إلا عليه يا من لا مقصد إلا إليه يا من لا منجأ إلا إليه يا من لا يرغب إلا إليه يا من لا يعبد إلا إياه يا من لا يستعان إلا منه يا من لا حول ولا قوة إلا به سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا خير المرهوبين يا خير المطلوبين يا خير المرغوبين يا خير المسؤولين يا خير المقصودين يا خير المذكورين يا خير المشكورين يا خير المحبوبين يا خير المنزلين يا خير المستأنسين سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا من هو خلق فسوى يا من هو قدر فهدى يا من هو يكشف البلوى يا من هو يسمع النجوى يا من هو ينقذ الغرقى يا من هو ينجي الهلكى يا من هو يشفي المرضى يا من هو أمات وأحيا يا من هو أضحك وأبكى يا من هو أضل وأهدى سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار وأسألك بأسمائك يا غافر يا ساتر يا قاهر يا قادر يا ناظر يا فاطر يا شاكر يا ذاكر يا ناصر يا جابر سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا من هو في البر والبحر سبيله يا من هو في الآفاق آياته يا من هو في الآيات برهانه يا من هو في الممات قدرته يا من هو في القبور عزته يا من هو في القيامة ملكته يا من هو في الحساب هيبته يا من هو في الميزان قضاؤه يا من هو في الجنة رحمته يا من هو في النار عذابه سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا من هو إليه يهرب الخائفون يا من هو إليه يفزع المذنبون يا من هو إليه يقصد المنيبون
يا من هو إليه يلجأ العاصون، يا من هو إليه يرغب الزاهدون، يا من هو فيه يطمع الخاطئون، يا من هو يستأنس به المريدون، يا من هو يفتخر به المحسنون، يا من هو عليه يتوكل المتوكلون، يا من هو يسكن به الموقنون. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا أقرب من كل قريب، يا أحب من كل حبيب، يا أعظم من كل عظيم، يا أعز من كل عزيز، يا أقوى من كل قوي، يا أغنى من كل غني، يا أجود من كل جواد، يا أرأف من كل رؤوف، يا أرحم من كل رحيم، يا أجل من كل جليل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. وأسألك بأسمائك يا قريب يا رقيب يا حبيب يا مجيب يا حسيب يا طبيب يا بصير يا خبير يا منير يا مبين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا غالبا غير مغلوب، يا صانعا غير مصنوع، يا خالقا غير مخلوق، يا مالكا غير مملوك، يا قاهرا غير مقهور، يا رافعا غير مرفوع، يا حافظا غير محفوظ، يا ناصرا غير منصور، يا شاهدا غير غائب، يا قريبا غير بعيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا من عطاؤه شريف، يا من فعله لطيف، يا من لطفه مقيم، يا من إحسانه قديم، يا من قوله حق، يا من وعده صدق، يا من عفوه فضل، يا من عذابه عدل، يا من ذكره حلو، يا من أنسه لذيذ. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. وأسألك بأسمائك يا منول يا مفصل يا مبدل يا مسهل يا مذلل يا منزل يا محول يا مجمل يا مكمل يا مفضل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا من يرى ولا يرى، يا من يخلق ولا يخلق، يا من يهدي ولا يهدى، يا من يحيي ولا يحيى، يا من يطعم ولا يطعم، يا من يجير ولا يجار، يا من يقضي ولا يقضى عليه، يا من يحكم ولا يحكم عليه، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نعم الحبيب، يا نعم الطبيب، يا نعم الحسيب، يا نعم القريب، يا نعم الرقيب، يا نعم المجيب، يا نعم الأنيس، يا نعم الوكيل، يا نعم المولى، يا نعم النصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان
الأمان أجرنا من النار يا سرور العارفين يا أنيس المريدين يا مغيث المشتاقين يا حبيب التوابين يا رازق المقلين يا رجاء المذنبين يا كاشف المكروبين يا منفسا عن المغمومين يا مفرجا عن المحزونين يا إله الأولين والآخرين سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا رب الجنة والنار يا رب النبيين والأخيار يا رب الصديقين والأبرار يا رب الصغار والكبار يا رب الحبوب والأثمار يا رب الأنهار والأشجار يا رب الصحارى والقفار يا رب العبيد والأحرار يا رب الإعلان والإسرار يا رب الليل والنهار سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا من لحق في كل شيء علمه يا من نفذ بكل شيء بصره يا من بلغت إلى كل شيء قدرته يا من لا يحصي العباد نعماءه يا من لا تبلغ الخلائق شكره يا من لا تدرك الأفهام جلاله يا من لا تنال الأوهام كنها يا من العظمة والكبرياء رداؤه يا من الهيبة والسلطان بهاؤه يا من تعزز بالعز بقاؤه سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا من له المثل الأعلى يا من له الصفات العلى يا من له الآخرة والأولى يا من له الجنة المأوى يا من له النار واللظى يا من له الآيات الكبرى يا من له الأسماء الحسنى يا من له الحكم والقضاء يا من له السماوات العلى يا من له العرش والثرى سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار وأسألك بأسمائك يا عفو يا غفور يا ودود يا شكور يا صبور يا رؤوف يا عطوف يا قدوس يا حي يا قيوم سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا من هو في السماء عظمته يا من هو في الأرض آياته يا من هو في كل شيء دلائله يا من هو في البحار عجائبه يا من يبدأ الخلق ثم يعيده يا من هو في الجبال خزائنه يا من أحسن كل شيء خلقه يا من إليه يرجع الأمر كله يا من ظهر في كل شيء لطفه يا من يعرف الخلائق قدرته سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا حبيب من لا حبيب له يا طبيب من لا طبيب له يا مجيب من لا مجيب له يا شفيق من لا شفيق له يا رفيق من لا رفيق له يا شفيع من لا شفيع له يا مغيث من لا مغيث له يا دليل من لا دليل له يا قائد من لا قائد له يا راحم من لا راحم له سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا كافي من استكفاه يا هادي من استهداه
يا كالي من استكلاه يا داعي من استدعاه يا شافي من استشفاه يا قاضي من استقضاه يا مغني من استغناه يا موفي من استوفاه يا مقوي من استقواه يا ولي من استولاه سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار وأسألك بأسمائك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا خالق يا رازق يا صادق يا سابق يا سائق يا فالق سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا من يقلب الليل والنهار يا من خلق الظلمات والنور يا من جعل الظل والحرور يا من سخر الشمس والقمر يا من خلق الموت والحياة يا من له الخلق والأمر يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من لم يكن له شريك في الملك يا من لم يكن له ولي من الذل يا من له الحول والقوة سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من يعلم مراد المريدين يا من يملك حوائج السائلين يا من يسمع أنين الوالهين يا من يرى بكاء الخائفين يا من يعلم ضمير الصامتين يا من يرى ندم النادمين يا من يقبل عذر التائبين يا من لا يصلح عمل المفسدين يا من لا يضيع أجر المحسنين يا من لا يبعد عن قلوب العارفين سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا دائم البقاء يا غافر الخطا يا سامع الدعاء يا واسع العطاء يا رافع السماء يا كاشف البلاء يا عظيم الثناء يا قديم السناء يا كثير الوفاء يا شريف الجزاء سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار وأسألك بأسمائك يا غفار يا ستار يا قهار يا جبار يا صبار يا رزاق يا فتاح يا علام يا وهاب يا تواب سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من خلقني وسواني يا من رزقني ورباني يا من أطعمني وسقاني يا من قربني وأدناني يا من عصمني وكفاني يا من حفظني وكلاني يا من وفقني وهداني يا من أعزني وأغناني يا من أماتني وأحياني يا من آنسني وآواني سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من يحق الحق بكلماته يا من لا معقب لحكمه يا من لا راد لقضائه يا من يحول بين المرء وقلبه يا من يقبل التوبة عن عباده يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه يا من السماوات مطويات بيمينه يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله يا من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان
الأمان نجنا من النار يا من جعل الأرض مهادا يا من جعل الجبال أوتادا يا من جعل الشمس سراجا يا من جعل القمر نورا يا من جعل الليل لباسا يا من جعل النهار معاشا يا من جعل النوم سباتا يا من جعل السماء بناء يا من جعل الأشياء أزواجا يا من جعل النار مرصادا سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار وأسألك بأسمائك يا شفيع يا سميع يا رفيع يا منيع يا بديع يا سريع يا بشير يا نذير يا قدير يا مقتدر سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا حي قبل كل حي يا حي بعد كل حي يا حي الذي لا يشبهه شيء يا حي الذي ليس كمثله حي يا حي الذي لا يشاركه حي يا حي الذي لا يحتاج إلى حي يا حي الذي يميت كل حي يا حي الذي يرزق كل حي يا حي الذي يحيي الموتى يا حي الذي لا يموت سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من له ذكر لا ينسى يا من له نور لا يطفى يا من له ثناء لا يحصى يا من له نعوت لا تغير يا من له نعم لا تعد يا من له ملك لا يزول يا من له جلال لا يكيف يا من له قضاء لا يرد يا من له صفات لا تبدل يا من له كمال لا يدرك سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا رب العالمين يا مالك يوم الدين يا من يحب الصابرين يا من يحب التوابين يا من يحب المتطهرين يا من يحب المحسنين يا من هو خير الناصرين يا من هو خير الفاصلين يا من هو خير الشاكرين يا من هو أعلم بالمفسدين سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار وأسألك بأسمائك يا مبدئ يا معيد يا حفيظ يا محيط يا حميد يا مجيد يا مقيت يا مغيث يا معز يا مذل سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من هو أحد بلا ضد يا من هو فرد بلا ند يا من هو صمد بلا عيب يا من هو وتر بلا شفع يا من هو رب بلا وزير يا من هو غني بلا فقر يا من هو سلطان بلا عزل يا من هو مليك بلا عجز يا من هو موجود بلا مثل سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من هو ذكره شرف للذاكرين يا من هو شكره فوز للشاكرين يا من هو حمده فخر للحامدين يا من هو طاعته نجاة للمطيعين يا من هو بابه مفتوح للطالبين يا من هو سبيله واضح للمؤمنين يا من هو آياته برهان للناظرين يا من هو كتابه تذكرة للموقنين يا من هو عفوه ملجأ للمذنبين يا من هو رحمته قريب للمحسنين
سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من تبارك اسمه يا من تعالى جده يا من جل ثناؤه يا من لا إله غيره يا من تقدست أسماؤه يا من يدوم بقاؤه يا من العظمة بهاؤه يا من الكبرياء رداؤه يا من لا يحصى آلاؤه يا من لا يعد نعماؤه سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار وأسألك بأسمائك يا معين يا مبين يا أمين يا مكين يا متين يا شديد يا شهيد يا رشيد يا حميد يا مجيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا ذا العرش المجيد يا ذا القول السديد يا ذا الفضل الرشيد يا ذا البطش الشديد يا ذا الوعد والوعيد يا قريبا غير بعيد يا من هو الولي الحميد يا من هو على كل شيء شهيد يا من هو ليس بظلام للعبيد يا من هو أقرب إليه من حبل الوريد سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من لا شريك له ولا وزير يا من لا شبيه له ولا نظير يا خالق الشمس والقمر المنير يا مغني البائس الفقير يا رازق الطفل الصغير يا راحم الشيخ الكبير يا عصمة الخائف المستجير يا من هو بعباده بصير يا من هو بحوائج العباد خبير يا من هو على كل شيء قدير سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا ذا البأس والنقم يا خالق اللوح والقلم يا بارئ الذر والنسب يا ملهم العرب والعجم يا كاشف الضر والألم يا عالم السر والهمم يا من له البيت والحرم يا من يخلق الأشياء من العدم سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار وأسألك بأسمائك يا عادل يا قابل يا فاضل يا فاعل يا كافل يا جاعل يا كامل يا فاطر يا طالب يا مطلوب سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من أنعم بحوله يا من أكرم بطوله يا من عاد بلطفه يا من تعزز بقدرته يا من قدر بحكمته يا من حكم بتدبيره يا من دبر بعلمه يا من تجاوز بحلمه يا من دنا في علوه يا من علا في دنوه سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من يخلق ما يشاء يا من يفعل ما يشاء يا من يهدي من يشاء يا من يضل من يشاء يا من يغفر لمن يشاء يا من يعذب من يشاء يا من يتوب على من يشاء يا من يصور في الأرحام كيف يشاء يا من يزيد في الخلق ما يشاء يا من يختص برحمته من يشاء سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار
يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من لا يشرك في حكمه أحدا، يا من جعل لكل شيء قدرا، يا من لم يزر رحيما، يا جاعل الملائكة رسلا، يا من جعل في السماء بروجا، يا من جعل الأرض قرارا، يا من جعل من الماء بشرا، يا من أحصى كل شيء عددا، يا من أحاط بكل شيء علما. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. وأسألك بأسمائك يا فرد يا وتر يا أحد يا صمد يا أمجد يا أعز يا أجل يا حق يا أبر يا أبد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا معروف من عرفه، يا معبود من عبده، يا مشكور من شكره، يا مذكور من ذكره، يا محمود من حمده، يا موجود من طلبه، يا موصوف من وحده، يا محبوب من أحبه، يا مرغوب من أراده، يا مقصود من أناب إليه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا من لا ملك إلا ملكه، يا من لا يحصي العباد ثناءه، يا من لا تصف الخلائق جلاله، يا من لا يدرك الأبصار كماله، يا من لا يبلغ الأفهام صفاته، يا من لا ينال الأفكار كبرياءه، يا من لا يحسن الإنسان نعوته، يا من لا يرد العباد قضاءه، يا من ظهر في كل شيء آياته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا حبيب البكائين، يا سند المتوكلين، يا هادي المضلين، يا ولي المؤمنين، يا أنيس الذاكرين، يا أقدر القادرين، يا أبصر الناظرين، يا أعلم العالمين، يا مفزع الملهوفين، يا أنصر الناصرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. وأسألك بأسمائك يا مكرم يا معظم يا منعم يا معطي يا مغني يا محيي يا مبدئ يا مرضي يا منجي يا محسن. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا كافي كل شيء، يا قائما على كل شيء، يا من لا يشبهه شيء، يا من لا يزيد في ملكه شيء، يا من لا ينقص من خزائنه شيء، يا من لا يخفى عليه شيء، يا من ليس كمثله شيء، يا من بيده مقاليد كل شيء، يا من وسعت رحمته كل شيء، يا من يبقى ويفنى كل شيء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا يغفر الذنوب إلا هو، يا من لا يقلب القلب إلا هو، يا من لا يخلق الخلق إلا هو، يا من لا يتم النعمة إلا هو، يا من لا ينزل الغيث إلا هو، يا من لا يحيي الموتى إلا هو، يا من لا يغني على التحقيق إلا هو. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. وأسألك بأسمائك يا كاشف يا فارج يا فاتح يا ناصر يا ضامن يا آمر يا ناهي يا رجاء يا مرتجى يا عظيم الرجاء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان
الأمان خلصنا من النار يا معين الضعفاء يا كنز الفقراء يا صاحب الغرباء يا ناصر الأولياء يا قاهر الأعداء يا رافع السماء يا كاشف البلاء يا أنيس الأولياء يا حبيب الأتقياء يا إله الأغنياء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار. يا أول كل شيء وآخرة، يا إله كل شيء وصانعه، يا رازق كل شيء وخالقه، يا فاطر كل شيء ومليكه، يا قابض كل شيء وباسطه، يا مبدئ كل شيء ومعيده، يا مسبب كل شيء ومقدره، يا مربي كل شيء ومدبره، يا مكور كل شيء ومحوله، يا محيي كل شيء ومميته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار. يا خير ذاكر ومذكور، يا خير شاكر ومشكور، يا خير حامد ومحمود، يا خير شاهد ومشهود، يا خير داع ومدعو، يا خير مجيب ومجاب، يا خير مونس وأنيس، يا خير صاحب وجليس، يا خير مقصود ومطلوب، يا خير حبيب ومحبوب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار. يا من هو لمن دعاه مجيب، يا من هو لمن أطاعه حبيب، يا من هو لمن أحبه قريب، يا من هو بمن أراده عليم، يا من هو لمن رجاه كريم، يا من هو بمن عصاه حليم، يا من هو في حلمه حكيم، يا من هو في حكمه عظيم، يا من هو في عظمته رحيم، يا من هو في إحسانه قديم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار. وأسألك بأسمائك يا مسبب يا مقرب يا معقب يا مقلب يا مقدر يا مرتب يا مرغب يا مذكر يا مكون يا متكبر. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار. يا من لا يشغله سمع عن سمع، يا من لا يمنعه فعل عن فعل، يا من لا يلهيه قول عن قول، يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال، يا من لا يبرمه إلحاح الملحين، يا من شرح بالإسلام صدور المؤمنين، يا من أطاب بذكره قلوب المخبتين، يا من لا يغيب عن قلوب المشتاقين، يا من هو غاية مراد المريدين، يا من لا يخفى عليه شيء في العالمين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار. يا من هو علمه سابق، يا من هو وعده صادق، يا من هو لطفه ظاهر، يا من هو أمره غالب، يا من هو كتابه محكم، يا من هو قضاؤه كائن، يا من هو قرآنه مجيد، يا من هو ملكه قديم، يا من هو فضله مقيم، يا من هو عرشه عظيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار. يا رب الأرباب،
يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب يا معطي الثواب يا ملهم الصواب يا منشئ السحاب يا شديد العقاب يا سريع الحساب يا من له الإياب يا غفور يا تواب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. وأسألك بأسمائك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا قادرنا يا رازقنا يا دليلنا يا مغيثنا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. اللهم ربنا خلصنا وأجرنا ونجنا من النار، وعافنا واعف عنا وأدخلنا الجنة دار قدسك مع الأبرار، بعفوك يا مجير بفضلك يا غفار. وأسألك بحق هذه الأسماء الكريمة الشريفة والصفات الجليلة اللطيفة أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بعدد حسنات محمد. بسم الله، حسبي الله، لا إله إلا الله، شهد الله، قل هو الله، ما شاء الله، ربي الله، تبارك الله، تعالى الله، توكلت على الله، فسيكفيكهم الله، وهو السميع العليم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا غفور، يا شكور. أسألك بما أحصيته عليك من أسمائك الحسنى وصفاتك العليا وكلماتك التامة أن تغفر لي ولوالدي ولأستاذي سعيد النرسي ولطلبة رسائل النور ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وترحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك من خلقك، وأن تقضي حوائجنا وتعطينا سؤالنا في الدنيا والآخرة، وتختم لنا بالسعادة والشهادة والكرامة والبشرى عند فراق الدنيا، وتجزي محمدا صلى الله عليه وسلم عنا ما هو أهله ومستحقه، وألا تكلنا على أنفسنا طرفة عين ولا إلى أحد من خلقك، وتصلح لنا شأننا وأن تحرسنا بعينك التي لا تنام، وتحفظنا بركنك الذي لا يرام، يا ذا الجلال والإكرام، وأن تصرف عنا وعمن علق عليه هذه الأسماء آفة الجن والإنس والشياطين وزلزلة الأرض ودكدكة الجبال من خشيته، وآفة الطاعون والوباء وعين السوء ووجع الجوارح وسائر الآفات، وتحفظنا من كل شر وسوء، وترزقنا السلامة والعافية والخير في الدنيا والآخرة، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.